كاس العالم قطر 2022. المغرب كان واحد من الفرق اللي محدش مستني منها حاجة. يعني المغرب فريق قوي، كسب مصر 13 مرة من ال 27 مرة اللي لعبنا فيهم مع بعض. مصر قدرت تكسب 3 مرات بس في الاخر ده كاس العالم، فالمتوقع ان هم يقدموا اداء مشرف في دور المجموعات، ولو الدنيا مشيت حلو يتأهلوا للدور اللي بعديه. بس اللي حصل طبعا زي ما كلكم عارفين ان المغرب كان المفاجأة في البطولة دي، وعملوا اداء مبهر في كل الماتشات اللي لعبوها. بس في اخر ماتش لعبوه مع كرواتيا حصل حاجه غير متوقعه. الماتش في الاخر خلص لصالح كرواتيا، بس لعيبه المغرب كانوا متضايقين قوي من النتيجه بتاعه الماتش، غير ان هم كانوا متضايقين من الاداء التحكيمي، وكان بلا مبالغه في لعيبه منهم ممكن يضربوا الحكم. بس في النهايه هم محبطين من ان هم خدوا المركز الرابع. بس احنا لو عملنا زوم اوت وبصينا على فريق المغرب في خلال البطوله دي، الفريق ده قدروا يكسبوا بلجيكا واسبانيا والبرتغال. كان عندهم احسن دفاع في البطولة كلها، وعملوا انجاز محدش قرب منه في العالم العربي كله، وفرق افريقية قليلة قوي قدروا يوصلوا للي هم وصلوا له. ازاي بقى بعد كل الانجازات دي هم في الاخر حاسين بالاحباط من النتيجة بتاعة ماتش كرواتيا؟ محمد جودة أو الشهير بمو جودة، المهندس المصري والمؤلف المشهور اللي كان بيشتغل قبل كده في جوجل اكس، شرح الموضوع ده في الكتاب بتاعه سول فور هابي. الكتاب ده كان بيتكلم على السعادة، ومحمد جودة شرح السعادة في معادلة حسابية بيقول فيها إن سعادتك بتساوي المنظور بتاعك لمواقف حياتك ناقص التوقعات بتاعتك من الحياة. من الآخر يعني تقييمك للمواقف اللي في حياتك ناقص الحاجات اللي كنت متوقع إنها تحصل. اللي حصل مع المغرب في البطولة دي إن الطموحات والتوقعات بتاعتهم قعدت تتغير بعد كل ماتش، من إن هم نفسهم يتأهلوا ويعدوا دور المجموعات، لان هم نفسهم يطلعوا على منصة التتويج. اللي انا اقصده في الاخر ان السعادة او التعاسة اللي الواحد بيحس بيها مش بتكون بسبب الظروف بتاعة الحياة، بس بتكون بسبب الادراك بتاعنا للمواقف اللي بتحصل في حياتنا. والكلام ده على فكرة بيتطبق علينا كلنا، بس الناس اللي بتلعب رياضة او الرياضيين المحترفين يعني بيعانوا من الموضوع ده بسبب المنافسة الشديدة اللي هم بيعيشوا فيها في خلال الكارير الرياضي بتاعهم كله، وتوقعاتهم واحلامهم ان هم عايزين يطلعوا على منصات التتويج. في الحلقة 18 من البودكاست اتكلمت مع السباحة المصرية هانيا مورو. هانيا في دورة الألعاب الأفريقية في 2019 كانت أكتر رياضي مصري متوج بالميداليات، عملت 4 ميداليات ذهب و3 ميداليات فضة. في الحلقة دي هانيا اتكلمت معايا على المشوار بتاعها في السباحة، وحكيت لي على التحديات اللي عدت بيها بالذات في الفترة اللي كانت مسافرة وعايشة فيها بعيد عن أهلها، وكمان في وقت الكورونا في 2020، وازاي التطور اللي حصل في شخصيتها والإدراك بتاعها هو اللي ساعدها إن هي تعدي الأوقات الصعبة دي. قرار السفر ده انا واخداه مثلا من وانا في اولى ثانوي. فحسيت اللي هو انت عايزه تعملي ايه في حياتك؟ انا عايزه اسافر. this is all I knew، يعني all I knew وانا في الوقت ده. انت عايزه تعملي ايه؟ انا عايزه اسافر اكمل سباحه بره. ما كانتش بقى تعليم، هي كانت سباحه which is the biggest problem. ان انا this is how much I cared about swimming، عشان هي كانت بالنسبه لي كل حاجه في حياتي. فانا I know ان انا لو انا عايزه اكمل post high school I need to be في أمريكا. مش هينفع إن أنا أكمل هنا، مش عشان حاجة nothing against being here، بس أنا كنت صحابي الولاد كبار سافروا، وكنت شايفة how successful they became، وأنا كنت شايفة إن أنا يعني I can do this and I want to do it. بس انت لو كنت قعدتي كان هيحصل ايه؟ كنت I was gonna be very distracted. هنا لما بنخلص مدرسة وتخش الجامعة، السن ده زي أي حد في سن اللي هو 18 سنة بتبقى اللي هو you're making بقى new friends في الجامعة وخروجات، وبتتعرف على circles جديدة، والcircles دي you're living your best life. فأنا لو كنت قعدت هنا كان ممكن أكمل سباحة عادي، بس عمري كنت هوصل للليفل اللي أنا وصلت له لما سافرت. انت كنت عايشة في الكامبس صح؟ I lived on campus the whole 4 years of school. أنا ساعتها عارف لما when you block out everything and you're just thinking about one thing. I blocked out everything. I was very focused on أنا مسافرة أتمرن أعيش برا. وكانت بالنسبة لي يعني عارف adrenaline rush كده، اللي هو اوف أنا متحمسة قوي، بس بقى ايه unknown. يعني أنا مسافرة بنت عندي 18 سنة،
مش هقول ان انا بنت سبويلد، انا مش انا يعني I don't see myself as spoiled، بس انا مامتي واهلي كانوا بيعملوا لي كل حاجه، بس علشان انا كانت حياتي عباره عن سويمنج، فكان اللي هم الفاكتورز اللي بتساعدني. فانا مسافره، لا انا هعيش لوحدي، هاكل نفسي، هعمل غسيل، انا مسؤوله عن كل حاجه، وانا I'm only 18 years old. طب انت يومك هناك كان عامل ازاي؟ بص، هم 5 سنين، ال5 سنين هم كلهم نفس الحاجة بالظبط. أنا يومي كان بيمشي، الأسبوع بيبدأ Monday، ف Monday morning بيبقى عندي تمرين from 6:15 to 7:45. From 6:15 to 7 we're lifting, we're in the weight room, and then from 7:30 to 8 we're swimming, just a 30-minute swim كده، بتبقى اللي هو loosen up after the lift. بخلص، بيبقى عندي class، mainly بيبقى عندي class at 9. I eat breakfast, I go to class and then بخلص. بيبقى عندي class تاني على الساعة 11، بيبقى عندي تمرين from 11 to 1, and then from 1 to 1:45 we're doing dry land. بخلص ممكن يبقى عندي class كده، اروح اكل with my teammates، واليوم خلص. في الانترفيو بتاعك مع منى الشاذلي، مامتي كانت قالت حاجه، قالت ان هي كانت بتشجعك قوي على موضوع السفر ده. قلبها جامد يعني قلبها جامد قوي الصراحة. انها تخليكي تسافري. اه بس هي قالت حاجه، قالت ان مش الموضوع كان بس بسبب السباحه، كان بسبب كمان ان هي عايزه شخصيتك نفسها تتطور. بص هقولك، احنا انا بنت وحيدة، عندي اخين ولدين، واخواتي الولاد كبار، ومامتي خلفتني وهي كبيرة، وكان طول عمرها نفسها في بنت. فهي انا I was very close to her وانا growing up، يعني عشان احنا كنا بنعمل كل حاجة مع بعض، ونروح التمرين مع بعض، و بتوديني المدرسة وتجيبني المدرسة، وتستناني بعد المدرسة توديني التمرين، و twice a day، ونسوق من مدينة نصر لأهل الجزيرة، والصبح وليل، ويعني بص فاهم، تضحية رهيبة يعني. فاحنا I was attached. فهي كانت شايفة ان انا I need to know myself on my own من غيرها. لما كبرت شفت قد ايه she was very selfless، ان هي بنتها الوحيدة اللي هي بتموت فيها وعاملة لها حياة، تقرر ان هي تقول لها سافري وروحي ورا حلمك. عشان انا ساعتها قلت لها ماما انا عايزه اسافر، كان واحد صاحبي سافر، فقلت لها انا بفكر في موضوع السفر، ايه رايك؟ ما ترددتش ثانيه، قالت لي سافري. انا كنت طبعا متخيله هو تقول لي لا سفر ايه، وما تبعديش عني وعن اخواتك وباباكي، ولا ما كنتش متخيله ان ده هيبقى رد الفعل من البيت، يعني بالعكس، يعني هما سافري سافري. تمام. بس definitely اكيد ان السفر بتاعك ساعدك قوي في السباحه، ساعدك قوي في الارقام بتاعتك، وان انت تبقي مركزه، انت عايشه في الكامبس، فعندك كفايه ان انت عندك ديديكيتد تريننج هول، في اهتمام بالرياضه من الجامعه نفسها، ان هم عايزينك تبقي مركزه. اكيد كان في حد بيساعدك في الكلاسز بتاعتك، صح؟ لو بص انا كنت مركزه قوي في الرياضه، فطبعا الجامعه دي كانت اخر حاجه بالنسبه لي. بس طبعا عشان وانت في ايكونومكس ما كانتش لا ما كانتش سهله. سهله، وكمان عشان انت في الامريكان سيستم you have to have a certain GPA to compete. فانا ما كانش ينفع ان انا ابقى اللي هو بقى اسقط والحاجات دي، لا انا I have to have A B's علشان ابقى عندي الجي بي اي اللي يخليني اكمبيت في الميتس بتاعت الجامعه. فطبعا كان بيجي لي وقت بستراجل في كلاسز. ف when you struggle you have اللي اسمه ايه، الادفايزري. ايوه academic advisor. هم دول كان مثلا بيبقى فيه 6، وطبعا انت عارف السيستم في الجامعات فيه كل الرياضات، فكل بقى مثلا كل advisor عنده مثلا 4 teams. فاحنا كان عندنا الاكاديميك ادفايزر المسؤول عن السباحه، هو كان بيتابع معانا كل بقى الجريدز بتاعتنا، الكلاسز، يشوف احنا عاملين ايه مش عارف ايه. فلو مثلا لقى ان انا في نص السنه مثلا في كلاس I'm struggling، بيكلمني we need to schedule a meeting، فبروح فبيقول لي why are you struggling مثلا في الكلاس ده، فبقول له عشان بيشوف بقى ان انا مثلا في الميد تيرمز بجيب مثلا 60% 70%، فاللي هو بيبقى عارف ان مثلا لو كملنا كده we're gonna get a C or a D، فده هيخليكي not eligible ان انت تكمبيت في الميت، فلا يلا نلحق نفسنا نشوف احنا ممكن نعمل ايه. فبيقعد معايا بيقول لي طب خلاص احنا we're gonna hire a tutor once a week، يقعد معاكي يساعدك في الهوم ورك بتاعتك، لو عندك امتحان يساعدك فيه. فاهم قد ايه احنا كنا لا بجد perfect system. طب ازاي
يعني ازاي واحدة في سنك، انت صغيرة في السن و you're competing at this level، ازاي انت كنت بتتعاملي مع الضغوطات بتاعة الكومبيتيشن بتاعة، عشان بس ابقى انا متأكد ان انا فاهمك صح، انت دلوقتي محتاجة ان انت تجيبي جريدز كويسة عشان تقدري كومبيتي. if you didn't compete انت واخدة scholarship صح؟ فسكولرشيب كده روحي بقى على مصر، احنا كده ما بنعملش حاجة. فانت عندك ضغط من ناحيتين، من ناحية ان انت عايزة تكومبيتي، ومن ناحية كمان انت عايزة تكومبيتي وعايزة تعملي ارقام وميداليات. ازاي كنتي بتتعاملي مع الاسترس بتاع الكومبيتيشن being a competitive athlete في السن الصغير ده؟ growing up here كنت الحمد لله يعني ربنا كرمني قوي throughout my career. كنت بطلع أول جمهورية طول حياتي لحد ما سافرت. لما سافرت وده خلاني اخد الموضوع قوي اللي هو انا لازم اكسب، انا ما ينفعش اخسر، مش اوبشن. يعني مره خسرت سبق جالي انهيار عصبي which is ليه عادي، يعني احنا ممكن نخسر، يعني الرياضه كلها كده. فكنت واخده الموضوع على اعصابي قوي. ولما سافرت كنت زي ما بقولك انا مركزه ان انا السباحه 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 السباحه. ف my first year my freshman year I hit a wall. بجد I hit a wall، يعني دمرت الدنيا. تخنت وعملت ارقام سيئه end of season و... وكل حاجه بقى باظت. يعني كل حاجه كان هو اوف، لا انا كده محتاجه الم حاجتي وارجع بقى مصر علشان الفلوس اللي بتدفع دي شكلها بتدفع for no reason. فيلا بقى نرجع نقعد مع اهلنا. سافرت ورجعت بقى في الصيف هنا ورجعت بقى ماي sophomore year راجعه بقى بمنتاليتي اسوأ، اللي هو لا انا بقى عملت وحش قوي السنه اللي فاتت، انا السنه دي هركز. واخده بقى الموضوع ونازله الميتس بقى ما بهزرش. قام مدربي بعد اول ميت جابني كده قال لي، دخلنا الاوفيس I'll never forget this day. قال لي هانيا this attitude is not gonna work. قال لي مش هينفع، يعني قال لي this mindset I really don't like. You're being very focused, you're being so hard on yourself. I hate to see you going through this. This is not right. This is not the sport. قال لي in 4 years maximum 5 انت هتبطلي الرياضة دي وهتعيشي حياة عادية جدا. ف you're here for fun، ان انت بتتعلمي تعليم كويس and making memories with your friends. This is what you're here for. وبجد بجد يا بيومي انا this day was the day everything changed in my life. انا السيزون ده رحت بطولة عالم in 2 events، وساعتها انا خرجت from his office قلت انا I'm gonna love this sport. انا I have no obligations، عشان كان عليا بقى obligations اللي هو انا لازم اعمل ارقام عشان اسافر بطولة عشان المنتخب، علشان انا لازم اعمل القاد ده ولازم اجيب الرقم القياسي ده ولازم لازم. لا قلت هو there is nothing that is obligated، مفيش اي حاجة لازم. انا I'm gonna love this sport, I'm gonna have fun و I'm not gonna stress myself out. وساعتها بقى بجد بجد فهمت ان السباحة دي is not an individual sport, it's a team sport. With the right team it's a team sport. بجد بجد it's not an individual sport. التيم ده هو اللي خلاني I lose all the stress، عشان they believed in me قوي. فأنا كنت مبسوطة ان 35 girls believe in me that I could win a race for them علشان احنا نكسب. فما بقاش خلاص ستريس ايه، انت ناس جميلة واقفة بتشجعك من قلبها ان انت تكسب. فما فيش اي ستريس، احنا واقفين. انا behind the blocks. behind the blocks دي is the worst، يعني مش worst بس تبقى اكتر وقت stressful للسويمر. انا واقفه behind the blocks بصلهم كلهم واحنا بنضحك مبسوطين متحمسين. فما فيش اي نوع من انواع الستريس. بالنسبه بقى للجامعه I had a plan، علشان انا برضو جايه من بلد تانية، فاللي هو I wasn't the smartest في الجامعه. ف I had a plan every year with my academic advisor. هنعمل كذا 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 we're gonna take these classes. الكلاس ده لو مش ماشي عندنا اسبوعين او 3 weeks to drop it. لو انت حاسه ان انت you're not gonna be okay in this class you're gonna drop it and you're gonna take another class. فكان عندنا plan، فخلاص مفيش stress. it's fun, it's the best life, I'm living in utopia. خلاص فستريس ايه. انت في اي وقت بتتكلمي فيه على السباحة دايما بتتكلمي على تشاد المدرب حبيبي بتاعك ايوه. صح؟ احلى حاجه في الدنيا. وانا عارف ان انت البيك بيرفورمانس بتاعك كان في 2019 في دورة الالعاب الافريقية. انت عملتي 4 ميداليات ذهب صح؟ مم. فانت كده خلاص.
انا اتس نوت ان اسامبشن، بس انت احسن واحده في افريقيا في السباق ده، لان انت في دوره الالعاب يعني. والتاهيلات بتاعه طوكيو كانت اتاجلت لو انا صح؟ لا ما كانتش اتأجلت لسه، كانت لسه احنا ماشيين فيها عادي. عشان اتأجلت بعد كورونا. My peak performance started in 2017 actually. لما عملت التو كاتس بتوع ال World Champs، رحنا World Champs كانت في المجر. ده كان أول World Champs ليا. كان عملت البي كات في ال 400 meter freestyle and 800. أنا أصلا I only dreamed of the 400، وزي ما بقول لك that was the season when Chad told me you need to have fun. كسرت رقم مصر في ال 800 وفي ال 400. This was 2017 and then 2018 بقى was the beginning لما رحت بطولة أفريقيا، ما كانتش دورة. I won 4 gold medals and 3 silver في ال all freestyle events. وسافرت أمريكا وكانت it was my senior year. My senior year دي بقى كانت اللي هو بقى خلاص بقى أنا كده بقى يعني كان كل حاجة كان نفسي أعملها الحمد لله ربنا كرمني و I did it. I broke 3 records, school records. ال 500 وال 1000 and the 1650. ده كان my dream from day one. أنا عايزة when I leave this place I want to have my name on the board. And then بقى رحت دورة الألعاب الأفريقية. دي 2019. دي بقى كانت دي الاربع ميداليات ذهب و4 فضه وكمان لا 4 ميداليات و2 فضة تقريبا أو 3 فضة مش فاكرة. علشان الدورة is a mini Olympics. يعني أي دورة ألعاب أو عربية أو دورة ألعاب أفريقية بتبقى ميني أولمبيكس. يعني البطولة ما بتبقاش زي الدورة علشان الناس بتركز قوي مع الدورة، عشان بتبقى اللجنة الأولمبية كلها involved، بتبقى كل الألعاب في مكان واحد. هي literally a mini Olympics بس just for Africa. أنا 2019 دي أنا كنت متأهلة. كان عندنا بطولة عالم في اليابان تقريبا في اليابان، وبقى كنت تاني بطولة عالم ليا، فكنت فرحانة قوي ان انا in 2 year يعني رحت بطولتين عالم ورا بعض. 10 days before انا جيت قلت لك انا حاسة في حاجة في ظهري، وطلع فعلا عندي ديسك وما كانش ينفع. يعني لما كنت في المستشفى قالوا لي لا انا مسافرة in 10 days فخلاص مفيش. مسافره اليابان. مسافرة اليابان in 10 days. وكان عندي كان actually كمان ساعتها نزلت ال 5K open water وتأهلت، وكنت هعوم ال 5K في اليابان. يعني كانت دي اول مره تعومي؟ كانت أول مرة open water بقى بالنسبة لي. وكنت نزلت الترايلز في مصر وكسبت. فقالوا لي لما نروح اليابان you're gonna swim the 5K عشان لما عملنا الترايلز انت كسبت. وانا اصلا ما كانش في بالي، كنت اللي هو نازلة علشان حد قال لي why don't you try open water جربي ومش عارف ايه، فقلت يلا نجرب وكده. 10 days رحت قالوا لي لا مفيش سفر مفيش بطولة، اقعدي بقى في بيتك كده اسبوعين. وكان actually هو الديسك is not يعني مش a crazy injury خالص، بس هي اكيد كلنا عارفين ان لما اول ما بيحصل بيبقى painful، محدش بيعرف يتحرك. فانا actually I couldn't walk, literally couldn't walk. قعدت بقى في البيت وخلاص. يعني بجد والله انا I'm thinking about it now. ما كنت متضايقة، بس اللي هو كنت اللي هو ربنا اكيد عمل كده for a reason و I'm very grateful. وكنت مسلمة امري لربنا يعني الحمد لله وتمام وكل حاجة. وبعديها بشهر كان في بقى دورة الألعاب. وبجد بيومي انا ساعتها قلت للناس كلها والناشونال تيم كله عارف. يعني قلت لهم يا جماعه بصوا انا بجد مش فارقه لي البطوله دي خالص. I'm here because I want to be here معاكم. وبجد انا عايزه بس one gold medal. قلت لهم انا عايزه اكسب ال 1500 وبجد مش فارق لي اي سباق تاني وخلاص I'll be very satisfied. نزلت اول سباق كان 200 كسبت وطلعت الاولى و I was بقى اللي هو اوف ايه ازاي اصلا انا ازاي كسبت. وكنت بقى مش مصدقه. تاني يوم كان عندي 400 كسبت برضو. تالت يوم كان عندي 800 كسبت. and then the last day I won the 1500. وبجد ما كنتش فاهمة خالص what was going on. خلصنا بقى البطولة دي، رجعت أمريكا. intense تمرين. احنا بقى خلاص داخلين في يعني احنا كده آخر 2019 والأولمبيكس في August of 2020. تشاد كان بقى مايند بلون ان هو بيعمل تمارين هو عمره ما مرن حد بالطريقه دي. كنت انا وولد كمان وكذا، كنا مثلا 5 بنتمرن intense distance training intense. يعني انا اصلا والله بيومي بفكر دلوقتي انا ازاي كنت بعمل الحاجات دي. انا لحد النهارده مش عارفه. intervals بقى مرعبه. يعني اللي هو يعني بنعوم على
intervals اللي هو 5 seconds rest وبقى all out، يعني all out اللي هو يعني انت عايم مش ريس بيس حتى، انت بست افريج. يعني وريني بقى هنعوم بقى for 30 minutes straight على 5 seconds، وعايزين بقى في يعني مثلا هنعوم 30 100 على 5 seconds rest، وانا لازم اخش ال 30 100 دول كلهم 105. 105 ده يعني حاجه اللي هو my race pace، اللي هو race pace بتاع جوه السبق، مش ريس بيس ان سيزون، لا ريس بيس بتاع السبق. رحنا يو اس اوبن، قلنا احنا هننزل البطوله دي علشان نشوف احنا فين في السيزون، وفي مارتش هنتأهل. كان عندي بطولة افريقيا في ابريل، قصدي كان عندي بطولة افريقيا في ابريل. انا وتشاد اتفقنا ان انت في بطولة افريقيا دي هتتأهلي، خلينا بس نروح نشوف احنا فين في السيزون باللي احنا بالتمرين ده، عشان نشوف if we need to do any adjustments او كده. نزلت اول سبق I broke 4 seconds in the 800، كسرت رقم مصر، عملت البي كات. انا مش فاهمه اصلا، انا I touched the wall، ببص I have pictures. انا مش فاهمه، انا عامله كده I'm looking at the clock I saw my time 8:47، ببص كده لا مش انا اكيد لا. 8:47 is 8 دقايق 47 seconds في ال 800 كان بالنسبه لي رقم ان انت تبريك ال 50، يعني 8:50 8 دقايق و 50 seconds ده بارير ان انت تنزل. انا ما كنتش حاطاه في دماغي. طب انا عايز افهم حاجه، بيك اوت معناه انت كده لسه برضو ما خدتيش، ما تاهلتيش. لا بص هقول لك بقى، هي السباحه عندنا فيها اي كاتس وبي كاتس. ساعتها كلنا كنا عاملين بي كاتس، فلو انت عامل بي كاتس البي كات بيجت انفايتد على حسب مين في البلد دي عامل بي كات. بنشوف البي كاتس المعموله، واكتر حد الارقام بتاعته بتدي بوينتس في البي كات هو اللي بيروح. ما كانش فيه اي حد ساعتها عامل اي كات غير تقريبا مش فاكره. اي كات يعني كده اي كده كات انت رايح. كده كده رايح، لا اي كات ده خلاص يعني بي ما كات انت لسه بقى هتعملوا هنشوف. سبق تاني كده. لا بنشوف يعني بيشوف الرانكينج بتاعك فين في البي كات، يعني بيخلص كل الاي ويشوف البي مين من البي قريب من الاي كات يخش، فاهم قصدي؟ ولو مفيش بنت جايبه الاي كات بنشوف يعني بنشوف مين بقى جايب في البنات في مصر، عشان كده كده لازم بنت تروح من السباحه. فبنشوف مين في مصر جايب البي كات، والبنت دي هي اللي تروح اوكي. من البنات اللي جايبه بي كات. فانت كده جبت بي كات. انا كده جبت بي كات. بعديها بيومين نزلت 1500 I dropped 16 seconds. 16 ده يعني حاجة أنا أصلا عمري ما كنت أتخيلها. وتشاد برضو بقى بقينا بيضحك بقى، يعني بيضحك اللي هو بس عشان المسافات طويله فبنشوف فيها بالظبط الارقام اكتر بالظبط من كده، صح؟ طبعا طبعا يعني طبعا. 200 ال 200 لا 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 متر لا لا طبعا. لا مستحيل يعني الثانيه دي بتقعدي فيها 10 ما هو بس. انت فكر فيها يعني 1500 لما انا حاسن فيها 16 seconds دي ثانية في كل 100. هي الفكرة ان انا كنت في السنتين الأخيرة في السباحة صعب قوي ان انت دايما تفضل تتحسن. فانا في السنتين عشان انت you're matured as an athlete. صعب يعني مش بيبقى سهل ان انت كل بطولة تنزل تعمل رقم جديد. يعني المينتيننج ده اصلا، يعني انا لما كنت بنزل واعمل نفس الرقم كنت اللي هو اوف انا مبسوطة قوي، انا مش مصدقه ان انا عملت رقمي تاني، عليت ثانية حلو قوي برضو. انا بقى كنت throughout ال 2 years عمالة اتحسن، فده كان indication كويس ان انا I have more there is more let's keep going. فبعد بقى 2019 دي عملت ال 2 بي cuts، واحنا في حتة حلوة قوي، برافو keep going. يعني حلوة قوي ال 800 وال 1500 دول. احنا كمان هنركز بقى في ال 10K. بنتمرن جت كورونا، لميت حاجتي وانت راجعة مصر. قفلوا الجامعه هناك. خلاص بقى مارتش قفلوا الجامعة هناك. رجعت بقى اكتئاب مرعب. اكتئاب مش عشان حاجة، بس انا عارفة نفسي وعارفة ان انا عمري ما كنت هوصل للليفل ده غير بالطريقة دي. وحسيت اللي هو this is too much. انا جايه من بعيد قوي، وانا عارفه انا تعبت قد ايه في التمرين علشان اوصل لده، وكنت تعبانه قوي. عارف لما انت بقالك سنتين بتتمرن عشان حاجه، وعندك خلاص قدامك ان الوقت ده هيخلص، الوقت ده هيخلص وانت عارف ان هو هيخلص، فاضل لك خلاص 4 شهور والوقت ده هيخلص، فانت دايس على نفسك، دايس على نفسك عشان انت عارف how great it can be. فخلاص بقى طبعا ساعتها ما بتتمرنيش اصلا. قاعدة في البيت بقى. قعدت بقى لحد من مارتش لحد أوجست في مصر. بدأنا نتمرن في جون، بس كنت أنا بقى مايند سيت وحشة قوي. كنت بدأت بقى أخش في زون وحش قوي منتلي. ما كنتش بتتكلمي مع تشات في الوقت ده؟ لا عشان تشاد بقى is a stress ball. تشاد أصلا شخص بيجت ستريسد قوي، واحنا
علاقتنا ما بقتش بقى خلاص مدرب وسباحة، احنا we were best friends. في الاخر انا كنت اتخرجت، فانا ما بقتش في الفريق، فانا I'm his priority، بس his priority الفريق والجامعة. انا كنت بتمرن معاه بس، يعني كنت انا خلاص بقى متخرجة بقالي سنة وبتمرن معاه عشان هو عارف ان انا هروح الاولمبيكس. انا عارفة شخصيته، واحنا اللي كنا بنشيل بعض، بس احنا الاتنين we were very down. فخلاص انا مش عارفه اكلمه في حاجه، كنت بكلمه بس اللي هو بنسال على بعض، بنتكلم مع بعض، هو بيقول لي بيشتكي لي قد ايه الدنيا فيها uncertainty والجامعه مقفوله والسيزون الجديد هيبدا وهو مش عارف يعمل ايه، والجامعه عامله restrictions، وامريكا نفسها عامله very يعني crazy بقى restrictions، ولازم نعمل temperature، انت عارف بقى امريكا والرولز والحاجات دي. فهو بقى شخص اصلا بيتوتر جدا في الحاجات دي، فانا ما كنتش عارفه اعمل ايه، وانا اصلا عندي مشاكل. كنا بنتكلم بس اللي هو انت جايه امتى، هتعملي ايه، هترجعي ولا لا، بتفكري في ايه. هو كان عايزني ان انا ابقى مرتاحه. وانت ما كانش عندك بلان ان انت تسافري تتمرني هناك لحد الاولمبيكس؟ ما انا كنت بقى عندي البلان دي، هو كان بقى بدأ يحس ان انا مش عايزه. فكلمته في يوم قلت له انا هاجي، و I don't wanna put any kind of stress on you، وانا شخص اصلا مش بحب ابقى عبء على حد، فمش بحب احس ان انا حد عامل لي حاجه او which is wrong. هو في الاخر تشاد ده يعني، المدرب بتاعك؟ لا غير ان هو المدرب بتاعي، هو ابويا التاني يعني، عادي هو he wouldn't mind. فانا كنت sensitive قوي في حته ان انا عماله ستريس قوي ان انا اقول له انت متاكد ان انت عايز نيجي، انت متاكد ان انت عايز نيجي، وهو بيقول لي yes come I want you there, we will work it out, we will find a middle ground to work with the team and with you، ما تقلقيش كل حاجه تبقى كويسه، تعالي تعالي. بس الجامعه انت مالكيش علاقه بالجامعه بقى او لا حاجه، لا صح؟ لا لا خالص خالص خالص، انا بره الجامعه يعني. انا كنت the team manager في السنه اللي هي 2019 دي، كنت team manager عشان كنت خلاص اتخرجت من الفريق، فعشان افضل اعوم كان لازم ابقى في الستاف، فكنت team manager بسافر معاهم بقى ومع مع الاثليتس وكده. والسنه بقى اللي كنت راجعه فيها دي قال لي تعالي ونشوف ساعتها ممكن نعمل ايه. رجعنا الجامعه نتمرن في الجامعة، بس بنتمرن تمرينة واحدة. الويت روم مقفولة، مش عارفة اخش الويت روم. فانت متخيل واحدة بتتأهل للأولمبيكس مش عارفة تروح الويت روم، بتتمرن تمرينة واحدة بعد ما انا كنت بتمرن 20 hours a week، انا بتمرن 6. طب انا ايه اللي حصل طيب في ديسمبر بعديها؟ أم... this was it بقى خلاص يعني. انا كنت راجعة مصر في نوفمبر، رحت US Open، ورحت وانا عارفة ان انا هعمل وحش قوي، وطبعا very bad mindset. يعني انا اصلا بقالي 3 شهور متدمره وبحاول في التمرين قوي واكشلي بتمرن كويس، بس انا عارفه ان it's not enough. فانا رحت البطوله دي، تشاد معرفش يجي معايا اصلا، كان عنده حاجه في الجامعه فكان عنده مشكله فمعرفش يجي معايا، فانا رحت لوحدي راحه مع unknown بقى، وبطوله جوه الكورونا، اول بطوله انزلها من سنه ونص. ما عملتش كويس، ما عملتش كويس، عملت عادي قوي قوي قوي، ما اتضايقتش. قلت خلاص الحمد لله be grateful that you were able to swim a meet في كورونا، عشان في ناس كتير قوي ما عندهاش الاوبورتونيتي دي. be proud of yourself and move forward، اتعلمي منها وشوفي انت هتاخدي ايه وموف فورورد وخلاص، والحمد لله وخلاص تمام تمام. ورجعت، ده الكلام ده كان اخر نوفمبر. رجعت في ديسمبر، انا خلاص فاضل لي اسبوع وهرجع مصر اجدد الفيزا بتاعتي وارجع امريكا تاني في فاب. وهنرجع بقى من فاب لابريل احنا بنتمرن، وكده كده انا هتمرن في مصر بس عقبال ما اخلص الفيزا بتاعتي وكده. لقيت تشات بيقول لي ان هو حصلت ظروف وان هو is not gonna be able to coach again، وانا بقى اللي هو طبعا بسمع الكلام ده انا مش فاهمه اصلا it's يعني ايه what are you saying يعني. مش هيمرن تاني اصلا خالص؟ خالص. رجعت مصر، وبدأت بقى المشاكل تحصل عنده كتير قوي، وانا مش عارفه اعمل ايه، وبقى I'm very بقى down ومتدمره نفسيا. حلمي بقى بيتدمر قدامي. احنا we're 6 months out of trials. انا بقى كان عندي ابريل، لا كان عندي بقى ساعتها كانت ابريل دي كنت مركزه بقى في الاوبن ووتر ال 10K، عشان this was my way in في الاولمبيكس. فاحنا we're 6 months out في 10K وانا ما بتمرنش، ما عنديش مدرب، ما عنديش اي حاجه اصلا ولا حاجه، زيرو زيرو بجد. وبيكلموني بقى مدرب المنتخب بيكلمني انت فين ومش عارفه ايه، قال لي تعالي شوفي انت عايزه تسافري فين واختاري يعني اي مكان وهنوديكي يعني عشان تكملي. معسكر؟ هنوديكي عشان تكملي يعني التمرين بتاعك.
اختاري اي بلد في يوروب اي حاجه وهنوديكي وتمام، وما ينفعش اللي بيحصل ده ومش عارفه ايه وانا قلت بقى اللي هو ما تستعبطيش يعني، this is your dream, don't give up on yourself وحاولي وكملي لحد الاخر عشان ما تندميش. وساعتها انا قلت انا هكمل علشان انا in 10 years مش عايزه اقول يا ريتني كنت حاولت وما عرفتش. فقلت لهم انا عايزه اروح ساوث افريقيا، في مدرب هناك احنا عارفينه وهو هيز سكسسفul وعنده سباحين يعني نجح معاهم قوي وكده، وكان برضو ايه معاه اثليت ديستنس، فانا كنت ده اللي انا بدور عليه، حد بيمرن ديستنس. سافرت يوم 12، اول ما وصلت بطني وجعاني، حاسه ان في حاجه غلط. كلمت بابايا دكتور، فبقول له بابا انا بطني وجعاني قوي، في حاجه انا مش عارفه من عند معدتي كده، مش حاسه ان انا حاسه في حاجه مش مظبوطه. فانا بقى دايما عشان بتعب فبسافر بالادويه بتاعتي، فقال لي خدي الدواء ده ومش عارف ايه، وكلي حاجه تلاقيه من اكل الطياره ومش عارف ايه فخدت الدواء ونمت. صحيت رحت التمرين، كان المدرب في معسكر في ستيت تانية، وكان جايلي كمان 3 ايام، فما كنت قاعده مع بنت تانية وخدتني التمرين وكده. عمت التمرين والمكان حلو قوي والبول حلو والدنيا لذيذة ومبسوطة وكل حاجة. صحيت بقى تالت يوم لقيت بطني من اليمين كده طالعة لقدام كلها. كلمت بابايا وقلت له I have appendicitis for sure. رحت المستشفى، مرضوش يدخلوني المستشفى عشان كوفيد ومش كوفيد. دراما بقى دراما، انا معيش اي حد، معيش مخلوق، معرفش بني ادم، معرفش اي حد بجد، معرفش اي حد. ما كانش فيه غير الست اللي انا كنت مأجرة منها الشقة، خدتني المستشفى وما ينفعش تخش معايا اصلا علشان الكوفيد ريستريكشنز. لقيت بقى الدكتورة جاية تقولي بقى 7 hours later بقى بتقولي انتي ما عندكيش الزايدة، انتي عندك الزايدة بس انتي عندك سيست منفجرة في بطنك ومحتاجة ان انتي تخشي تعملي an emergency surgery دلوقتي حالا. فدخلت عملت عملية وبجد انا اصلا مش فاهمة ايه بيحصل يعني، انا مش مستوعبة. قعدت 4 ايام في المستشفى، رجعت قعدت في البيت يوم وبعد كده سافرت مصر. وساعتها بقى قلت لا خلاص بجد بقى انا هبطل سباحة كده خلاص. كده انا بجد بقى ربنا بيقول لي بطلي وانتي مش عايزه تبطلي، و I took it as a sign وقلت خلاص. الكلام ده كان اخر فب. 2 weeks later لقيت واحده صاحبتي تكلمني وبتقول لي Chad passed away. وكل بقى الوقت ده انا اصلا بحاول اكلمه ومش عارفه، مش بيرد عليا، مش فاهمه في ايه. وانا في جنوب افريقيا بحاول ابعت له مش بيرد، وبحاول انا عشان عارفه شخصيته فبحاول قوي اديله بوزيتيف واقول له you're gonna be okay, you trust me, I know we're gonna get through this و everything's gonna be fine. والله يعني عماله بقى بحاول قوي واقول له trust me و trust in God وبجد this is all gonna be past us, we're gonna get through this. وهو ما بيردش وانا بقى مش متخيله يعني. ف انهيار بقى طبعا. انا لحد النهارده اللحظه اللي انا عارفه دي انا مش فاهمه يعني. و it wasn't just a death, it was suicide. انت عرفتي وانت في مصر صح؟ اه لا لو كنت عرفت وانا هناك كنت يعني قصدي ما كنتش في جنوب افريقيا لا لا ساعتها. لا كنت لسه راجعة بقالي اسبوع. وعرفت بقى ساعتها عن موضوع التشات ده، فالدنيا بقى كده ضلمة بقى خلاص. أنا كده بقى يعني كل حاجة بتروح مني وكل حاجة بتبوظ وكل حاجة ورا بعض ورا بعض ورا بعض، مش عارفة اعمل ايه. وكان في حاجة جوايا بتقولي كملي وانا عارفة انه غلط. بس انت قلتي لمدرب المنتخب طبعا انت ساعتها مش لا هم بقى خلاص، هي واحدة عاملة عملية يعني مش عارفين يكلموني اصلا، يعني مش عارفين يعملوا ايه، يعني هم اصلا مخضوضين من اللي بيحصل لي. بس انت هاني انت في الاخر نزلتي الترايل صح؟ ما في صوت جوايا بقى عمال يقول لي كملي. لقيت مدرب بيكلمني من امريكا، كان صاحب تشاد وكنت انا عارفاه كده يعني، ما كنتش عارفاه كويس خالص يعني. بيقول لي I know that you were on the route يعني to qualify, و I know what happened to Chad, و Chad was an amazing human and he did so much for us, for me as a person, و I'm willing to do anything to just pay him back for what he did, and I know انت كنت بالنسبة له حد يعني مهم قوي في حياته. ولما قعدت افكر انا ممكن اعمل له ايه، ما لقيتش غير ان انا اساعدك انت، عشان انا عارف انت كنت بالنسبة له حاجة كبيرة قوي، فانا I want to help you to qualify, و I want to do it من غير اي فلوس ومن غير اي حاجة. I'm doing this for Chad, و because هو كان دايما بيحكي قد ايه he believed in you, و let's do this for him.
out of nowhere انا والراجل ده اصلا عمرنا ما اتكلمنا، قلت لا يلا let's do this, you're strong enough to do it. نزلت المية والمدرب ده الصراحة بقى يعني was amazing, he got me back in no time بجد. كل ده انت بتتمرني في مصر؟ بتمرن في مصر، المدرب بيبعت لي التمرين من بره، بتتمرني لوحدك؟ بتمرن لوحدي، وتمرينه بقى كان صعب جدا، كان ديستنس قوي قوي قوي، مش اللي انا متعوده عليه اصلا، كان بقى حاجه تانية خالص غير التشاد. فكان بالنسبه لي صعب ان انا عايزه تمرين تشاد بس مش عارفه، بس ما تستهبليش بقى يعني be grateful that you even have someone to coach you. فاتمرنت وعمت، وكان هو الراجل بجد جميل، وكان بقى بيديني positive vibes all the time، وكان اللي هو I'm so proud of you. ابعت له بقى، ما انا كنت بديله بريف عن التمرين، ابعت له ارقامي في التمرين، يقول لي this is amazing برافو مش عارف ايه و you'll do it I believe in you. اتمرنت وكنت بقى اللي هو بحاول ابقى كويسه واروح الجيم ونزلت ترايلز في مصر يوم 31/5 10K. عملوا لنا ترايلز، المنتخب عمل لنا ترايلز، ونزلت وكسبت وعملت كويس وعمت ال 10K، واللي هو اوف انا سو هابي وطلعت I was so excited. احنا بقى خلاص فاضل لنا 20 days على الترايلز و it's looking good, it's looking very good. وبدأت انا اتخض من كتر ما انا I'm up on my feet in no time، من بعد كل بقى الدراما اللي انا فيها دي I'm up و I'm ready to go. فنزلت السبق وكانت حاجة صعبة قوي بالنسبة لي، عشان it was the first time to swim a 10K في بطولة بره. يعني عمتها في مصر بس كانت أول مرة إن أنا أنزلها وسط 60 girls، 2 girls من كل بلد، هم أجمد بنات في أي بلد. تتلعبي دي بطولة افريقيا صح؟ دي بطولة تأهيلية زي وورلد كاب كده. فكانت بطولة فيها أجمد ناس، هي كانت الأولمبيك ترايل، يعني الناس بتروحها من كل أجمد ناس عشان نتأهل. ففيها أجمد بنات بيعوموا تانكي في العالم، والطريقة اللي احنا بنتأهل بيها في التانكي is a little bit weird. هو السبق أول 10 بنات بيتأهلوا instantly. The first top 10 بياخدوا أكنه زي الA cut كده، بيروحوا على طول. And then after ال 10 girls دول بياخدوا أول كل قارة. فأنا لازم أكسب، أنا كده كده عارفة إن أنا مش هبقى في أول 10، مش هبقى في التوب 10. أنا لازم أكسب كل البنات اللي في أفريقيا. فأنا عارفاهم بقى، أنا عارفة إن في واحدة قوية قوي دي هتخش في التوب 10. في بنت بقى من الجزائر، أنا عارفة إن this is my competitor. هي بنت انا اعرفها من وانا عندي مثلا 13 سنه، ما احنا بقى في الجيرني دي مع بعض يعني. فهي she's the most hardworking girl I've ever met، وانا بحبها عشان هي وقعت كتير قوي في حياتها and she never gave up, she always comes back up. وبشوفها في البطولات بتخض اصلا، هو ايه ده برافو انك هنا، يعني انا I'm so happy for you that you're here. و هي دي كانت الكومبيتيتور بتاعي. فانا نازله وعارفه ان انا لو عايزه اروح انا لازم اكسب سعاد. فانا بقى بنعوم وانا شايفاها اول the first 5K احنا شايفين بعض، ومش يعني مش عارفه بقى يعني at some point هي عدت مني، بس انا مش عارفه هي actually هي اللي عدت مني ولا لا. فمكمله وهوبينج ان انا ايه ابقى لا هي لسه ورايا. بس at some point عرفت يعني، عشان احنا لما بتعدي وانت في التانكي بتعدي المدرب بتاعك بيديلك زي باور درينك، او فهو بيقول لي قدامك كملي، قدامك ب100 متر يلا. فعرفت بقى، عرفت في اللفه السابعه اللي هو خلاص انا فاضل لي 3 كيلو، قصدي في اللفه الثالثه فاضل لي 3 كيلو والسبق يخلص. اللفه السادسه اكشلي 6 كيلو فاضل لي، لا ما علينا مش ده المهم. فخلاص انا فاضل لي 4K وانا عارفه ان انا خسرانه، يعني انا فاضل لي 4 كيلو وانا عارفه ان انا خسرانه وراح خلاص، يعني الدريم راح. بس يعني I had to finish for myself. وبجد بيومي I touched 2 hours later وطلعت لقيت سعاد. اول ما طلعت لقيت واقفه قدامي، ففهمت ان خلاص I didn't make it. بس بجد I was so proud of myself. وهم بقى بتوع المنتخب ما تزعليش واحنا فخورين بيكي وما تزعليش اوعي تتضايقي، وانا مش زعلانه خالص يعني. زعلت الصراحه بعديها لما روحت الاوتيل بقى كنت زعلانه قوي، بس في لحظتها I was so proud of myself. وكنت بجد من قلبي فرحانه لسعاد قوي عشان she deserved it. هي بجد تستاهل ان هي تروح، واكيد انا استاهل ان انا اروح، بس هي تعبت قوي برضو، فانا من قلبي كنت بجد فرحانه لها.
وكنت فخورة بنفسي بقى اللي هو انتي قوية قوي وعملتي حاجة انت ما كنتش تتخيلي انت تعمليها وعديتي بحاجات كتير قوي. فدونت بي upset one second. انت روحتي الأولمبيكس ورحتي وعملتي حلو كمان ويعني this is amazing. This is an amazing journey. I still to this moment أنا بجد لو رجعت تاني I will do it all over again وما غيرش حاجة وما روحش الأولمبيكس عشان this is what how it's supposed to be. This is how it's supposed to be. وأكيد ربنا ليه حكمة. أنا عارفة إن أنا لحد النهاردة I'm not over إن أنا ما روحتش الأولمبيكس، بس بجد مش زعلانة وعارفة إن ربنا ليه حكمة في كده وعارفة إن أنا هعرف الحكمة دي قدام. it's always gonna be the thing that I was never able to do. بس أكيد عندي حاجة تانية هعملها وهيبقى دريم وهعرف أوصل له. بس this is the story. انت ابتديتي سباحة امتى وانت كان عندك 10 سنين صح؟ كان عندي 5 سنين competitively 10 years. انت خلصتي وانت 24 صح؟ 24 ولا 25؟ 25 25 السنة اللي فاتت صح؟ السنة اللي فاتت 20 سنة. 20 سنة. طب عايز اسالك على حاجة، انت دلوقتي انا متخيل ان في يعني اثليتس سنهم صغير بيتكلموا معاكي في السباحة وممكن حاجات تانية بره السباحة. انت ايه الحاجة اللي انت من ال20 سنة دول والوقت اللي انت عديتيه، ايه الحاجة اللي بتحسي ان انت بتبقي عايزة تقوليها دايما للناس اللي هم بيتطلعوا ان هم يكونوا فعلا على منصات التتويج وكده، والاهالي اللي هم نفسهم ان ولادهم يكونوا من احسن الرياضيين في العالم؟ نفسي أقول لكل الأثليتس to take it easy. يعني it's just a sport at the end of the day. احنا بناخد الموضوع على أعصابنا قوي وبنبقى عايزين قوي ومركزين قوي لا take it easy. يعني it's a journey that you're gonna look back at وعمرك ما هتفتكر الحاجات الوحشة. يعني أنا بجد ما بفتكرش الحاجات الوحشة. I only remember the good things. وأنا بجد بقى يعني أنا عندي حاجات وحشة أكتر من الحاجات الحلوة أصلا، بس أنا بجد ما بعرفش أفتكرها. فنفسي أقول لهم يركزوا مع نفسهم mentally علشان احنا as athletes we can put ourselves in really bad places, really bad places, and it's not worth it. يعني الستريس اللي احنا بنحطه على نفسنا والanxiety اللي comes with the stress لا نركز مع نفسنا mentally يعني ما ناخدش حاجة بحساب حاجة ونركز مع نفسنا في أكلنا. ما نخليش مثلا أكلنا ده اللي هو أنا لازم أكل حاجة علشان أبقى I have to look a certain way for girls يعني especially. لا you don't have to look a certain way. You have to look yourself. You have to be happy with your body no matter how it looks. يعني والرياضة دي أنت بتستخدم جسمك، أنت بتهينه. ف love your body the way it is. عشان أنا عارفة إن إحنا كبنات كلنا we go through a mini eating disorder يعني. فلا it was hard. I'm not saying that I had an eating disorder، بس أنا كنت مركزة قوي مع نفسي في شكلي وفي شكل جسمي و I have to look a certain way وإيه ده أنا ليه عاملة كده لا يعني حبيه وحبيه زي ما هو وما تفكريش إن أنت محتاجة تبقي شكل معين. don't compare yourself to anyone. Actually the biggest thing I would want to say to athletes, stop comparing yourself to anyone. أنا لو كنت compared myself to أي حد في الدنيا عمري ما كنت هوصل لحاجة، عشان أنا كنت أنا لوحدي. ما في ناس أحسن مني كتير جدا، بس لو أنا فضلت compare myself بالناس اللي أحسن مني دي عمري ما كنت هبقى satisfied with myself. ف don't compare yourself to anyone. Love yourself the way you are. Be proud of every step you take and be proud of your downfalls، عشان ال downfalls دي هي اللي بتخليك أنت. يعني أنا من غير كل الدراما اللي حصلت دي أنا ما كنتش هبقى أنا، وعمري ما كنت هعرف إن أنا قوية enough إن أنا أعدي بحاجات صعبة في حياتي هتجيلي قدام. يعني أنا عندي 26 سنة، أنا لسه هشوف في الدنيا حاجات أوحش من كده. فلو أنا ما كنتش عرفت أعدي من ده وكنت I gave up في أول لحظة كنت هبقى اللي هو ما أنا مش عارفة أعدي حاجة في حياتي بقى. يعني حاجات كتير للأهالي بقى نفسي أقول لهم حاجات كتير قوي. نفسي أقول لهم إن ولادهم يعني إن في الآخر هي برضو هنرجع لنفس حاجة، إن هي رياضة. أهم حاجة إن هم يكونوا بيحبوها. they're not forced to do it. وإن هم ما يبقوش hard on their kids. وإن هم ما يقارنهمش بأي حد وما يقولهمش that they're obligated to be a certain way في الرياضة. مش لازم يطلعوا الأوائل ولا مش لازم يكونوا أحسن حد ولا they have to love it and enjoy themselves. If they're not enjoying themselves take them out of the sport. You're killing them. دي كانت هانيا مورو.
لو عجبتك الحلقة وبيعجبك المحتوى اللي انا بقدمه، تقدر تساعدني ان انت تعمل شير للحلقة دي على السوشيال ميديا بتاعتك، او تبعتها لحد انت عارف ان هو هيستمتع بالحلقة دي وهيتبسط بالمحتوى اللي موجود فيها. شكرا ان انتوا كنتوا موجودين معايا النهاردة، نتقابل الحلقة اللي جاية.